السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلونكم؟ اخوكم حسين، واليوم راح نلعب لعبة Streamer Life Simulator، محاكي اليوتيوبر، الحلقة رقم 4. راح عندي في المقطع راح اشكركم. خلينا اليوم نبدي هذا الشيء، بس راح مثل دعم من قبل شلون يوصل المقطع 1000، 30,000. ايش كثر قناتي هاي فيها. يعني ما مسوي، يسمون هذا مقدمة للفيديو اللي هي يسمونه، ما مسوي لحد الآن مقدمة. حاب انه انا اسوي و نشوف اليوم راح يصير. اليوم طبعا اليوم اول شي خلينا نشوف فلوسنا قبل كل شي، او قبل كل شي نطلع، وقبل كل شي لما نشوف فلوسنا عندنا 1، 2، 3، 11,000. حلو، 11,000. راح نشتري اليوم البيت الجديد. طبعا مثل ما قلت لكم خلف الكواليس انه اني راح اشتري اجهزة البيتكوين، واشتريت اني ست اجهزة، يمكن ست اجهزة بيتكوين. اليوم طبعا راح نشتري البيت الجديد وراح نتخلص من هذا البيت المزعج التافه، راح نشتري هذاك البيت اقوى من هذا. طبعا هو ذاك البيت راح نستقر به كل السلسلة، هو ذاك البيت راح نقعد به، هو ذاك راح نقعد به 24 ساعة ذاك البيت، لان كل البيوت الجاية ما حلو، بس ذاك البيت حلو لان هو عبارة عن شقة راح نشتري. وين هو؟ احسن مكان موجود بالمدينة. وين هذا اليوم، هذا البيت اليوم راح نشتري. وابي هاي غرفة عند التصوير اللي اشتريت يعني، لا شو تقول، هاي حق النوم، هاي حق المطبخ، هذا ممر، وهاي غرفة حقت النوم. هذا شفتوا، فنقول بسم الله، let's go. اشترينا، حطينا فلوسنا، يلا خلينا نطلع. البقية طبعا راح نشتري من بيتكوينز ونجيب هنا البقية. حتى خلينا نشوف البيتكوينز اللي حصلناه لليوم. خلينا نشوف ايش قد حصلنا بيتكوين. سعر البيتكوين ارتفع نزل 5000. حلو حلو حلو، سعر البيتكوين 5000. عندنا 222، نبيعهن، صار عندنا 6000. حلو، 6000. هسه خلينا نمشي. راح نشيل اشياء ضرورية من هذا البيت، راح نضيع من ذاك البيت. هسه راح نروح، مو هسه راح نروح نجيب بيتكوين، فراح نروح طريقة يسمونه هذا. فخلينا نشوف هذا مين. هسه راح نبدي نشيل غراضنا. حرف الزد مقفولة، خلينا نفتحها. حرف الزد نفتحها مفتوحة، نشيلها. أنا كيف ما نشيل اللي عندنا، نشيل الكرسي والكمبيوتر والشاشة. طبعا شيل حوادث وانا او الشاشة وما اقدر، يعني ما شلت. نشيل الشاشة، نستخدم فلوس نشتري بيت جديد، نشتري keyboard، نشيل keyboard. شنو نشتري؟ نشيل قبل كل شي، قبل كل شي تطويرات، موضوع التطويرات. حاب انه انا اطور، فايش تكون هاي؟ شنو هاي فكرتها؟ خلينا نشوف شنو فكرتها. Cover your visit, do not use block your more at. هاي تخلي الهاكر انه قليل يجي علينا. اشتريها يا حبيبي. فبقى عندنا تطويرات المرة الجاية. شو تقول نطور الحقيبة؟ المهم نطور الحقيبة وبعدين حنطور هذا. انا اوصل اي هاي، لا مو اي هاي، اي هاي، واحدة فوق، اي هاي، هاي الحيوان اسطورية اسطورية الحيوان. هسه خلينا نشوف ايش قد هاي. بعد عندنا مساحة 6، 6 مساحة. يا اخي اثبت بدل. شوف شوف، يعني قبل ما طلع هسه راح ما اعرف ليش انه انا ما اقدر اشيل. بعد ما يقدر يشيل. الله يرزقكم. شلنا غراض الكمبيوتر كاملات، نحاول ان احنا نشغل الكمبيوتر كامل. وين السيارة؟ وين هذا يسمونه هذا؟ يلا بيت جديد، بيت جديد. هذا بيتنا الاسطوري. اول مرة بتاريخ السلسلة هم راح نرتبه على حسب انه ايش قاعد نشغل نسوي. سد يا اخي، ليش لاقي المناجع على هي؟ كل مرة مرات اجي عليه ما يلاقي، بس هاي المرة ما اعرف ليش. خلي ترندر اللعبة، لا ترندر واني قاعد العب ماينكرافت. لعبتي عليك، انا يشتغل عليك كل السلسلة على بيتي السلسلة، واحسن بيت هو هذا، لان غير بيوت عملاقة. وشنو مشكلتي؟ عملاقات، ومشكلتي ما فيهم غرف. طابق، اي والله بعد الطابق بسبب فرد عالي. انا اعرف وين طابقي. هاي غرفة، هاي غرفة اللي حتى بيت جالس، هاي البيت حركات مع البيت. اول شي لا حب مو تشوف يا فحش يا هاي، جيبها. طبعا انا سهلت هاي، مثل ما شفتوا الحلقة اللي راحت. هاي خلي ما تطول، ما فينا شيء. اليوم اذا عانينا خلينا نخلي الصورة حقت الخلفية، شو تقولون نخليها هنا ونخلي براني هذا يطلع ونسوي به في حركات، شو تقولون؟ يلا يلا، هذا ما حلو لانه ما حد يحط وراه نافذة، فالواحد يحط قدامه نافذة احسن. خلينا نضبطها، مو ايه يس. okay ارجع مضبوط. كتب يا اخي حبيبي، ارجع ضبطت. هسه نجيب ال case، old case، هذا اقدم اني كمبيوتر موجود، حنطوره ان شاء الله، بس ما عليه فايدة هذا ال case. بالحلقة الجاية راح نجيب ال case الجديد ونطلعه فوق، ما راح ينقد تحت هذا ال case. راح نجيب ال old شاشة هاي القديمة كلش، راح نطورها بالحلقة الجاية. ايوه، يمكن الحلقة الجاية حطورها، حطها هنا. طبعا تقول لي انت شلون جمعت هذا المبلغ 11,000؟ طبعا عن طريق شو اسمه هذا، القروض. سحبت قرض ابو 4000 وجيت هم اشتغلت بالبيتكوين، وهم اشتغلت بالشغلة اللي راح اشوفكم وياه، ما ادري شوفتكم وياه لو ما شوفتكم وياه، اللي هي امسح واربح. ربحت 5000 دولار، متخيلين؟ 5000 كل يوم ادخل عليه اربح 5000، ما اطلع الا اربح 5000. okay، ليش شو اسمه، ايش اسمه عندك؟ اسحب اسحب. والله قاعد ماشي ماشي ماشي. لا هاي هاي يلا شيل، ما قاعد يشيل، يمكن مكان اللي يسمونه ما خوش، فلهذا مو قاعد يصير. خلينا نجيب هذا المكان. قدم قدم، طبعا المكان. هسه خلينا نجيب الآية كرسي، شيله حطه في هذا المكان. نجيب الشاشة نمشي نشاط قاعد. ليش معلقة؟ شيل. ها؟ الشاشة حقتنا معلقة. أبارك لكم، لازم نروح نشتري شاشة عادي، خليها تضايق إلى ما تنتهي السلسلة. بس والله شكلها ما الحلقة الجاية راح نشيل نبيع، بس راح اروح من ونرجع نشتري شاشة جديدة اقوى منها. من وين حطيت keyboard؟ keyboard يلا حبيت زيت الموتور، قفل المدلع. مشكلة اللعبة. لا، هذا ال keyboard هنا، شاشة عملاقة. هاي خلينا تروح، ما تركب، خليها تروح الزبالة. نروح هذا هنا. ها، سوينا glitch glitch glitch. Okay، هذا الشاشة هنا، رجع S S D، لا، ارجع لي، ارجع لي. سوينا glitch. معقولة انه انا عندي ثلاث شاشات؟ لان راح نبيعهن. شنو يا اخي؟ Lag، lag مرة مزعج بهاي اللعبة، والله مزعج. يعني صار ساعتين، وين راح؟ والله يا جماعة ما حد يقول لي وين راح، ما ادري شلون عندي ثلاث شاشات، بس يلا عندي ولا واحدة عشان عادي عادي اروح ابيع. بس وين راحت الشاشة؟ اي طبعا حيسوي كمبيوتر خرافي. عرفت ليش، بس مشي بهذا، مو بهذا المكان، لين ال keyboard. Okay، حلو، عادي. لا، شنو عادي؟ ما تشتغل الشاشة، ما قاعد تشتغل. ليش الشاشة؟ مش عارف ليه. ارجع لي ورا بعد، شيل الشاشة. ليه ما يفتح؟ ليه ما تفتح؟ جيب هذا، هاي اللي عندي. لا، يقول يوسف ما راح يوسف. تخيل تقعد جوا.